سفيان واسيا قالوا انهم يتعرفوا مليح مليح. اسيا راهي واثقة من نفسها انها رايحة تربح، بصح سفيان عنده حكاية واحدة اخرى. هيا نشوفوا كيف كيف. هاي place frère. سفيان. ça va شوية؟ واش راك؟ ça va لاباس؟ لا الحمد لله، وانت؟ ça va الله يخليك. وين تعرفوا؟ راك معاها؟ اه. اه d'accord. شوية. انا حسباني شوف قلت بالك جيت برك على بالك بلي راني هنا. واش لا، راك؟ دقيقة برك معليش. واش راك سير؟ ça va؟ لا، لاباس؟ كيف؟ دار كاع بخير؟ كاع ملا الحمد لله. واش راك داير فيها؟ انا ما تشوفي كنا جايين comme par hasard. كشنا ça va شوية؟ ça va ça va الله يهنيك. الحمد لله. راك حطها ديما كالعادة. والله البارح كنت في بالي سفيان، والله عيطت لك غير كيما قلت لي نعاود لك. ما خرجتيش l'appel تاعك. ما كاش منها. الله العظيم. معليش، على بالك، معليش تبادلوا بلايص، je préfère تجي منا باش ايه قابلني منا هي ايه normal، يبدلوا برك بلايص. معليش، ça va انت؟ ça va الله يهنيك. لا الحمد لله. bon كيما فهمتك هاد l'émission اللي حنديروها، لا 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 برك نفهمهم، c'est bon OK، ومن بعد تيك نقصرو oui. اه نوليو. اه بدلو. حفيظة ما تزيدش تبدلي لهم les places، OK؟ معليش c'est bon. تبداي الكاميرا تاعك. ومن بعد- تفهميهم le jeu وتولي الكاميرا تاعك. ومن بعد نقصرو مرة علينا. اكسيون. تحياتنا مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم معنا في عدد جديد من حصة شارك واربح. كما عودناكم كل مرة، اليوم راهم معنا اثنين اللي راح نشوفوا إذا كانوا يتعرفوا بزاف ولا يتعرفوا شوية. اليوم راهم معنا سفيان والأنسة آسيا. مرحبا بكم. يسلمك. كما فهمناكم هذه الحصة راح تشاركوا في مسابقة، وهذه المسابقة راح نطرحوا لكم 4 أسئلة، واللي تجاوبوا عليها إذا كانت متوافقة الأجوبة تاعكم يعني صحيحة راح تاخذوا يعني تدوا هدية معنا. OK. بصح يعني في هذا الإطار، pardon، على بالك والله مانيش مأمنة بلي صوفيا أو قابلني، معليش نكملوا برك عادي. والله ما كنتش نستنى فيها. لا معليش، نكمل برك هدية باش يخرج هو ونكمل مع oui. كما عودناكم مشاهدينا راح نكملوا معاهم المسابقة، وراح يتفضل سفيان برا هذه باش نهضر مع الانسة، ومن بعد هذيك تعاود ترجع. لا يا OK شوفي هنايا، تهلاو فيه، ها l'équipe تهلاو فيه. دينا قلتي لي اسيا. OK اسيا كما قلت لك، bon راح نطرح لك 4 اسئلة وتجاوبيني عليهم ونشوف اذا تعرفيه مليح ولا ما تعرفيهش مليح. لا. OK. واش يحب ياكل سفيان؟ رشتة. رشتة. هو اللي قال لك ياكل رشتة؟ يحبها بزاف. يحبها بزاف. معليش انا ما نعرفوش ياكل رشتة، mais معليش. تختوخه؟ لا لا. سيت هادو ما تختوخه رشتة ما يحبش طعام. صح يحب رشتة وتختوخه يحبهم بزاف. تختوخه على بالي بلي ياكل تختوخه. bon لهنا راح انا نشوفوا اذا كنتي تعرفيه مليح ولا لا لا. d'accord. زيد واش يحب، وين يحب يفواياجي سفيان؟ البلدان اللي يحبهم. هادي je sais pas. Je sais pas وين يحب يفواياجي. صافي ما على بالكش وين الانسان اللي راكي معاه، ما على بالكش وين يحب. ما قصرناش على ال voyage. mais normalement تقصري معاه تعرفيه bien. معليش معليش. واش يحب la musique اللي يحب يسمعها؟ الراي. سفيان الراي. ما يحبش قناوي؟ يسمع غير الراي. معليش يسمع. و la couleur اللي يحبها؟ blanc. blanc. ما تعرفيهش مليحة. على حسب واش نشوفو يلبس بزاف ال blanc، هذا واش نعرف. mais مش هو يلبس الغوج، يلبس يحب الغوج على بالي. ال blanc، يحب كلش يلبس. تي la couleur، تيش les couleurs. Mais non، قلت لك mais ما عطيتينيش حتاني وحده اللي من اللي يحبها. انا ما صافي. نسقسيهاش. معليش، راكم هنا. انا على بالك اللعبة هذه تاعنا، احنا نشوفوا الواحد ونشوفوا المراة اذا تعرف هذاك الانسان اللي راهي معاه. شغل انتيا ما راكي تعرفي حتى حاجة فيه. نقول لك قادرة انا نعرفو اكثر منك. انت تعرفي قبلي، ماشي كيف كيف. ايه، بصح ما نسقساش نقول واش la couleur تحب. C'est pas نسقسي واش يحب، على حسب واش يلبس نعرف واش يحب. عبالي. معليش. الغوج يحب. دوكا نعاودو نولوا لسفيان يدخل. C'est bon، c'est bon، دخل سفيان، دخل سفيان. D'accord سفيان. سفيان، انا كنت مع انيسة ليلى وهضرنا على les questions اللي اللي قلناهم. تنقراهم لك انايا. ونشوف اللي ما تعرفكش كيما نعرفك انا. هكا. ها معليش، راح ن poser لك انا les questions ونروحو ون confirmer و اذا كانت هي تعرفك bien ولا واحد اخرين يعرفوك bien. كيفاش؟ راح ن poser لك les questions اللي قلتهم لها ونشوف اذا ت répondi كيما قالت ولا. راهي. Bon، واش تحب تاكل سفيان؟ الماكلة اللي تحبها؟ رشته. رشته، راك جبتها. او. هاي قالت رشته، هاي تعرف حاجة فيك. معليش، واش تحب تسمع موسيقى؟ قناوي هكا bien. ال style ديالي قناوي. Oui، هذيك هي، انا قلت هي. قناوي. نعرفك تحب القعدات تاع القناوي. جبتهم بيتك مالا. مازال تحب تروح لوهران و مازال. مازال؟ مازال. ايامات وهران. لا عليا ما. و la couleur اللي تحبها؟ الغوج. قلت لك ما تعرفيش علاه. ما تسقسي واش يحب la couleur، ما تسقسيتوش. عبالي يلبس بزاف blanc. Mais لازم تسقسيه، واحد راكي تعرفيه ما تسقسيش، ما تعرفيش واش يحب واش ما يحبش. علاش؟ شوفوا، ما يلبسش بزاف الغوج. انا على حسب واش يلبس نعرف واش يحب. عبالي يحب blanc parce que يلبس بزاف blanc، هذا ما كان. ايه، mais سقسيه هما عندك problème وكان تسقسيه واش يحب يلبس، واش يحب ياكل، واش. وشنو بالعقل، ماشي تمثل نسقسيه كاع. جاب لي ربي لازم هو يعلمك كيفاش تلبسي ولا يخصك واحد يعلمك كيفاش تلبسي وكيفاش تاكلي. Attention، كاين هاد la question. اه. هذه كتبناها لك. Non، رانا برك نقصروا بيناتنا. ما تقصريش، قصرا وخلاص. OK، خليك واش راني كاتب لك. D'accord. Attention، كملوا، action. OK. قلنا وهران تحب، مازالك تروح لوهران؟ لا، مازال. وش راك داير مع حياتك، في حياتك، في الخدمة ديالك، في القرايه؟ Bon. انا مع القرايه. معليش، سمحوا لي l'équipe، معليش تخرج هي دقيقة نهضر معاه برك انا وياه دقيقه. سمحوا لي دقيقه، عندي هضره معاه، هي تخرج. قلقتي؟ ايش تقول حاجة مسكين هذا؟ Un jeu هذا ما يعرفها ما تعرفوا ما والو. اي جات، اي جات، اي جات، اي جات، اي جات عندك، جيبيها. هذاك واش قالت لي كيفاش تعرفيه؟ قالت لي غير دخلتي قلتي طاطا ليلى. اسيا، عييتيني، على بالك بال talon رايحة نجري موراك وما حكمتكش. يعطيكم الصحة ليلى، يعطي اسيا، يعطيك الصحة. وكيفاش حسيتي وانا نهبل فيك هكذاك؟ غرتي عليه؟ باينة بلي. اه، واش تقولي له؟ واش تقولي للمشاهد اللي راهو يشاهد فيك؟ لازمش يخدعها، هذا ما. نعم. لازمش يخدعها. ودكا ربحتي معنا ال cadeau هذا، وراح سفيان هو اللي يعطيهولك. ما شاء الله عليكم، انا راني واثقة من نفسي انكم رايحين تكونوا couple هايل، وربي يكملكم ويزين سعدكم ان شاء الله.